السلام عليكم، شكو شباب بخير. رجعت لكم حلقة جديدة ولعبة جديدة، لعبة بوبرون. طبعا يا ولد لعبة بوبرون طلبها احد المتابعين ونزلتها، وان شاء الله راح يكون تعليقه بالصفحة وجه يعني هو راح يطلع لكم التعليق مال صاحب اللعبة هاي طلبها. لعبة تشبه لعبة اسمها ماريو ومراحل. انا عبالي قبل مو مراحل، بس طلعت طبعا جربتها فقط على مود اعرف شنو النظام مالتها. اوكي كتلوتنا ابلعي. فاللعبة ممتعة، بس رغم الافضل بان ما ننزلها، بس اذا شفت عليها دعم ان شاء الله نكمل منها، واذا ما شفت عليها دعم طبعا هاي الالعاب راح تكون فقط بالمساء، يعني هيك العاب راح تكون فقط بالليل، يعني الالعاب الجانبية. اما اللعبة الرئيسية اللي هي GTA San Andreas راح تكون بالواحدة ظهرا بتوقيت العراق، والالعاب ايضا راح تكون بالليل بتوقيت العراق. فهاي اللعبة ما اول مرة اشوفها، فقلت اول مرة اشوف واحد يطلبها، فقلت ننزلها ونشوف. دوسوا لنا لايك واشتركوا بالقناة اذا كنتم ما مشتركين، وفعلوا لنا جرس التنبيهات اذا كنتم ما مفعلين. يا ولد خلونا نتابع. طبعا اللعبة مراحل، حاليا نحن المرحلة طبعا لعبتها للعبة لمدة، لعبت فقط مرحلتين من اللعبة، عمد فقط استكشفها شنو النظام والتعليم واللعبة التعليم مالتها، فشفت التعليم مالتها وخلصنا حاليا المهمة الأولى. نشوف حسب راح أسوي الفيديو 9 دقايق أو 10 دقايق. ويا ولد اشتركوا بالقناة، وإذا تحبون هيك ألعاب غريبة عجيبة اكتبوا لنا بالتعاليق، عمد إن شاء الله أنزلكم إياها بالحلقة في الأيام الجاية. وإذا ما تعجبكم هيك ألعاب أيضا اكتبوا لنا بالتعاليق على مود نشوف لكم ألعاب قوية مثل GTA Vice City، GTA San Andreas، هذول الألعاب اللي يشتغلن على الكونسول. طبعا يا ولد وحبيت اخذ هاي الاجازة البسيطة لسبب عم تصعدون الفيديوهات، لان فيديوهاتكم ملل مال القناة، فاعطيتكم هالفرص هالايام على مود تصعدوهن. فلا حيكون هذا الفيديو نزوله في الليل في المساء توقيت طبعا العراق، راح يكون ينزل بالليل. بس مثل ما قلت لكم GTA San Andreas راح تكون نزولها في الواحدة في النهار والظهر في توقيت الظهر في توقيت العراق. اوكي طبعا اللعبة ممتعة، بس مو مال يعني مو مثل GTA San Andreas. طبعا اكتبوا لي بالتعليق اذا اللعبة ممتعة وتحسون بيها حلوة، على مود ننزل لكم اياها اكثر واكثر. طبعا اللعبة بيها هواي مراحل، بيها 138 مهمة، بس احنا حاليا هسه يلا المهمة الثالثة او الشابت او يب المهمة الثالثة. ف خلونا نكمل ونتابع اللعبة ونشوف. طبعا يعطونا جوائز وما جوائز والجهال، بس يا ولد القناة قناتكم وشو تطلبون انا انزلكم، ما اي لعبة اللي تريدوها، لو حتى لو مملة ما بيها حماس ايضا انزلكم اياها، لان هي قناتكم مش قناتي، قناتكم واني صاحبكم. فدوسونا لايك واشتراك بالقناة. يلا يا ولد نريد نوصل 600، يا ولد نريد نوصل 600 خلال هذا الفيديو. يا ولد وصلونا 600، دا اقول 600 ألف ان شاء الله، بس هواي اضطريت انا بعيد. وصلونا 600 مشترك على خلال هذا الفيديو، على مود انزلكم العاب اكثر واكثر وممتعة. طبعا يا ولد، انا اللعبة هاي ما انصح بيها، بس طبعا الصيد خرب. ايه بس كنا نشوف تفاعلكم، اذا تفاعلكم زين نكمل. انا ما عندي اي مشكلة باللعبة، انزلكم اياها حسب طلبكم، بس اذا ما تريدوها وتحسوها مملة عشان نصعد. What، حشرت. Okay. طبعا مو قلت لكم اللعبة لحد الان ما لعبها غير فقط مرة واحدة، غير بس من جربتها. يعني تدرون ما لازم نلعب اللعبة شيء قبل بالفيديو، لا لازم ندركتها ونفهم اللعبة شنو ونظامها. بصراحة بالنسبة لي اللعبة حلوة خلف الكواليس، بس بعد ما ادري. انا نزلت لكم اياها واريد الجواب منكم، اكتبوا لنا بالتعليق، مو تغلسون، اريد اشوف تعاليقكم شو حتقولون على هاي اللعبة. طبعا بالنسبة لي احس اللعبة ممتعة، بس مو ماليش قناة ضخمة. قيموا لي 18 10 مليون. Okay يا ولد، حاليا احنا المرحلة الخامسة. اذا عجبتكم اللعبة نكملها، وما عندنا وما عندي اي مشكلة، يعني نخلصها 138 مهمة كلنا نخلصها. واللي عنده مهام وشغلات ما اعرف هناني خلي يكتب لي بالتعاليق، وان شاء الله ملاحظات اقراها وانفذها مثل ما واللي يريد بعد اكو العاب، اللي يريد غير اللعبات هم خلي يكتب لنا بالتعاليق، خلي يكتب لي اسم الالعاب اللي على الجوال، وان شاء الله تنزل اللعبة. Okay متنا شتلنا يا ولي. يلا عيش، شو نسوي؟ مصيبة ما اعرف وين المفروض بيها ارواح، بس ما اعرف الارواح وين. شط. طبعا هي على اساس ماريو، بس مو ماريو، هذا مو ماريو. اللي يعرفه ماريو. اي ايش بياني اليوم؟ ايش بيه يا ولد؟ خلاص كافي، لازم نخلص اللعبة، لازم نخلص هالمهمة. شنو هاي؟ ما طلعت هاي والله يا اخوان. انا مو مال هيك العاب، انا مو مال هيك العاب. المفروض نستمر GTA وننشب ونسكت. احنا مال هيك العاب، العاب مال مثقفين. احنا مو مال ثقافة، احنا مال همج. يلا احنا مال CJ، عصابات، طلابات، عركات، مو مال هيك العاب مال مثقفين. ويا ولد نزلت لكم هاي اللعبة فقط دا اشوفكم شنو راح تكون ردة فعلكم. هل اللعبة ممتعة؟ هل تريدون نكمل بيها او تريدون نتركها؟ قتلناها، يا هاي قتلتنا بالبداية، اقل عرفتك وعد هنا فمثل قمزت وقتلتها. وناخذ ذني طبعا فلوس رغم احنا ما معتازينهن. مياو خلونا. وات والله ما شفتها، خرا. لا بشرفك، لا من البداية. اي تكم شريت. وقلت لكم اللعبة ما حافظها، ما حافظ اي نظام من عندها، ف هذا دا تشوفون اموت هواية. ليش ما يقمز؟ يا ليل يا ولد، حشرنا بهاي المهمة، لزقنا. فخلنا نطلع، وصلنا للمرحلة الخامسة. طبعا فيديو تسليك ترقيع. يا ولد اللي هنا وصلنا لنهاية المقطع، لا تنسون اللايك والاشتراك وتفعيل جرس التنبيهات، واتمنى لا ولا واحد يقول لي نزل لي هاي اللعبة بعد، لان لعبة لعب النفس لل level ال max. وراكم بالمقطع الجاي، الحلقة الجاية، ومع السلامة.